هرو هرو، اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا ناس الخير. ايه هاي كاين هذه كاش ما عطاوك فيها؟ والله 95. قال لكم هذه عطاو لي 95 مليون صح. طاولوا 95 2018. راه مال ابوي واش مريقله؟ هذا قاعد كتبيع. افتح لك ابو 95 مليون وحدها. ها هضر معاه سيدي، ها قدامك. وسيد تونا ايش عليك؟ هي فهمتوا. هي يشتريها المرة هذه عادي. عادي normal. صفر. هي شينويه زوت. صفر. فيها النقره هذه. فيها النقره هذه. وش بيغا وش فيها؟ وشوية في الباب ولا؟ هضر معاك ولا ايه في الباب، ايه في الباب والاهل. فيها كمية شوية في الماله. وكمية في الماله ايه صفر. غاز 2021. ايه براد يمشي. براد خاصو غاز، compresseur جديد. ايه الله يبارك. صفر 0667 0667 16 16 61 61 40. عيطوا عليها هذه، قال لكم عطاو لي 95. هاي البيع راه قريب ولا مازال؟ قال لكم من عاد شاري. هاي 2018. اي قال لكم غثمه راك واقف. هضر معها وين هنا قدامك. هاي ربي يسهل ان شاء الله. كاين هذه تاع خوينا ثاني جابها هنا. يا عزيز هذيك كيما عطاك فيها؟ قال لكم صباح عطاو لي 80 مليون. هذه قال لكم صباح عطاو لي 80 مليون. هاي طاولو 80 مليون مازوت. هذه راها محرك مازوت وداير لها اللوحة تاع الاخر. موتور زين باطا، قال لك زيني، قال لك موتور باطا زيني. بصح السمش الحرارة راها جد جد مرتفعة. صح. والخريدات اللي راهم عندنا هذو اللي راهم عندنا، اللي راهم عندنا ذاك نضربوا عليهم موجز خفيفة. روح تشوف، روح تشوف، روح. ايه وجماعه اللي راهم يجونا من بعيد ويسقسوا علينا، يروحوا يسقسوا علينا في les parcs واحد اخرين، وكي تروح تسقسي ويقول لك ما نعرفوش خريده، هذاك انسان حساد، هذاك خطوك منه، هذاك راه انسان ما فيهش الخير. كيفاه ما تعرفونيش؟ تعرفوني الناس يعرفونا في الامريكان وانتم، وهنا يقول لك وهنا في وسارة، اللي ما يعرفنيش في وسارة معناتها انسان هذاك قلبه كحل، كي شغل كحلات، كحلات النيران. هاي خريده زينة، اللي مهتم بالامر يعيط لنا عليها. عندنا هذه 90 مليون، ذاك نوريكم ال matériel تاع 90. هذه 90 مليون فيها ال deuxième يطيح، فيها شوية تاع peinture. الاكسنت تاع البارح مازالت عطاونا 120، راهي عاد الطولين نخدموا لها في واحد التوشات. هذه ثاني ذاك نزيدو نكملوا لها نسبقوا لها هذا التوشات هذوك صح. هذه 90، هذه 105 ملايين، هذه اللي حداها 90 مليون. هاي 90. كاين هذه 301 تاع الحاج مازال ما ساوموهش، قال لك عندنا هذه 90 مليون essence gaz. كاينه هذه 37 137، روح لها. هاي خاد. كاينه هذيك، كاينه هذيك، كاينه هذيك رانا بايعينها لمولي. ها روح. عندنا النيسان هاي وينه ب 80 مليون صح. روح ندخلوا الداخل، ها روح ندخلوا الداخل. معناتها رانا درنا موجز برك من عندنا ال matériel هذا رانا مطلعينه قبل، وراه عندنا شوية matériel واحد اخر ان شاء الله بربي السبت يدخل. عندنا هذه 45، وعندنا الشيفرولي الاوبترا ب 80 مليون. هاي اللي مهتم بالامر يعيط لنا. مرحبا بالجميع خاوتي وحبابي واصحابنا الزينين، مرحبا بكم. واللي يجي الوسالة ويشتري سيارة، حاب يشتري سيارة على اي واحد كان، قل له راه بعثني خريده صح، قل له بعثني خريده لعندك. اذا قال لك مرحبا بك وتفضل وقيمك وكذا، لا لا اشتري. واذا قال لك وما قيمكش وما هضرش معاك ما تشريش، ما تشريش. الاخر دوك مصداقية نتاعك تربح. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام.